يا الله. طبعا والله مستحي، انا مستحي، انا من يمي مستحي. شلون هاي شغله؟ شلون رجع المالكي؟ يا يابا يا ابوي، 35 مليون دولار. الحلبوسي وجماعته من الشيعة اللوقية يدفعون لترامب على مود عدم تنصيب المالكي رئاسة البرلمان الوزراء، وتالي ما تالي ترامب 56 القفاص ضحك عليهم. ولكم صدق كذي عمي، واكو واحد يقدر له ابو سريوه عمي، هو الدولة، هو العراق، هو الكل. الله وكيلكم ايش بيكم؟ طبعا والقران انا مستحي، انا جدا خجلان. زين انا من يوم هسه ايش عليه؟ بس استحي. زين هم شلون يطلعون بالتواصل الاجتماعي وعلى القنوات؟ والحلبوسي الحلبوسي بينات العباس مو تقعدهم بالورا، راح يقعدون كم من نعول قسما عظما، راح تقعد يم القنادر والنعول. ولك صدق كذي بتروحون توسلون بقطر. طبعا على العراقيين الشرفاء كون تظاهرة ضد السفير القطري وطرده من بغداد، لان كلها من جوا راسه والله العلي العظيم. زين تروحون تتوسلون بالسفير القطري، بس توسط لنا وشوفوا لنا الحل. ابو سريوه اخذنا طول وعرض، وتروحون تدفعون وطكم ترامب 35 مليون دولار وقفص عليكم. عمي ترامب بشرفي قفاص 56 القواد، يعني عينك عينك، خرب شرفك ترامب. تريب ترامب قسما بالله العظيم اذا تحط راسك براس التريله يفلشك. زين انتشرنا، شلونكم؟ احمد الوشاح، سيداو، احمد البشير، سيف النبيل، شلونكم زينين؟ وطبعا هاي التهديدات يومية خطيه يهددون بابو علاء، راح نجيك، راح نذبحك، راح نصلخك. يوم لنا بالقران حتى بس الشحاطه لابسها انا بسيارتي، خلي يجون الا بالشحاطه بسطكم. انتشرنا ولا البحثية سرسريه جاكم وجاكم براس التريله. طبعا واليوم ضايج انا حيل بشرفي. بس انا هواي مستحي. ولكم صدق 35 مليون دولار يقشمركم ترامب اليهودي تطونه.